سهلا سيدي الرئيس. إذا كان أحمد قدني. لا، معذرة سيدي، الصحفيين حاضرين ومكان الصلاة أيضا جاهز. هذا مكان الصلاة؟ بلى سيدي. نعم. حاضرين. نعم سيدي. نعم سيدي. مصورين وصحفيين. نعم سيدي. يلا. يلا. الله أكبر. الله أكبر. سيدي. بسم الله. يصير الصليب بالحذاء. شنو؟ أجل آشور بني بال كان يصلي حافي يبا؟ سيدي، آشور بني بال ما كان يصلي وكان قبل الإسلام. كافي، لا تقاطعني الصلاة. صار سيدي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي جهل وتب ما أغنى عنه. سيدي. لك كنت تقاطعني، شنو هاي أنت؟ العفو سيدي. ها؟ حيوان. خلينا نصلي من قدامنا مصورين وصحفيين. أبي لهب، أبي لهب مو أبي جهل. وشنو فرق؟ أبو لهب مو أخو أبو جهل؟ صحيح. صحيح. مو اثنينهم مشركين؟ صحيح سيدي. خلاص يلا. سيدي. تبت يدا أبي جهل. سيدي، بس هذه آية قرآنية. سووها أبو جهل. صح. يلا. من الآن أريد تبت يدا أبي جهل. صح. ما أغنى عنه ماله. يلا. ماله. سيدي، كل سيدي. القرط. العفو سيدي. شكو. هم صليت مثل ذيك المرة وبدون ركوع أيضا. ولك أنت ايش قد تحترم؟ والله ذبحتني. يا سيدي، الناس من تشوفك هيجي وأنت تصلي بدون ركوع ما تقتنع. والله الناس يفهمون إنه صدام حسين يصلي لله مو للناس، فهمت؟ صار. الله. أشهد أن لا إله إلا الله. السلام عليكم. سيدي، الصلاة بعد ما خلصت يا سيدي. خلصت، أنا صلاتي خلصت، يجوز صلاتك بعد ما خلصت. يجوز. فهمت؟ يجوز. لأنه صلاة المتميزين والأصلاء تفرق عن صلاة بقية الناس. صحيح سيدي. والله قايل بالقرآن، نص القرآن، شو يقول؟ أن الله يتقبل من المتميزين. صحيح، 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 صحيح. لا سامح ولا تابعات. العفو سيدي. بدون اعتراض. يلا. أقول العفو سيدي. أنا ما أردت أقاطعك أثناء الصلاة. شو تقول؟ أقصد القبلة صارت ورا ظهرك سيدي. قبلة يعني من حين؟ إي صحيح، من هنا سيدي. وشنو يعني، شنو الفرق؟ كلك أنت خرج مصور. العفو سيدي. تاخذ الصورة وتنشرها أمام مجلة أو جريدة، القارئ شلون راح يعرف هاي صلاة صدام حسين خطأ؟ صحيح، صحيح. واحد يقرأها من اليمين، واحد يقرأها في الصفحة، فإذا هذا اعتراضك باطل. يلا. على أمرك سيدي. بعدين العفو سيدي، السيد الرئيس يصلي باتجاه القبلة الأولى، يعني القبلة الأصلية، لأنه أصيل. والله أنك متميز، وراح منحك نص شجاعة ووسام رافدين من الدرجة الأولى لقدرتك الفائقة على التخلص من المواقف المحرجة. صحيح.